كيف تطبخ ستيك؟ 12 وصفة لذيذة مع نصائح. اللحوم التي تعتبر أهم مصدر للبروتين في برامج التغذية الصحية، هي غذاء يجب تناوله بعناية بسبب محتواها العالي من الدهون. يجب تناول اللحوم التي تحتوي على نسبة عالية من الدهون غير المشبعة منزوعة الدسم، حتى لا تفقد قيمتها من البروتين والفيتامينات والمعادن. لا يتم قليها. يوصى بالغلي أو البخار أو الخبز في الفرن أو في الزيت الخاص به. اللحوم التي تلعب دورا مهما في الأداء الصحي لجهاز القلب والأوعية الدموية، وخاصة في أداء وظائف الجهاز العصبي، تساعد أيضا في الحفاظ على صحة الدم. ما هي شريحة لحم؟ أين الحيوان؟ يتكون ستيك من اللحم الموجود في الجزء العلوي من مفصل الركبة للحيوان. يسمى الجزء السفلي من مفصل الركبة بالساق لحم ستيك، وهو خالي من الأعصاب والأنسجة الدهنية. يعتبر من أثمن اللحوم، وبالتالي فإن سعر شرائح اللحم مرتفع إلى حد ما. دعونا نشرح بإيجاز ما هو الفرق بين لحم المتن. لحم الضلع هو اللحم الموجود في منطقة الفخذ للحيوان والجزء السفلي من الكلى. منطقة شرائح اللحم التي تحتوي على مجموعات عضلية أقل حركة، يتم طهيها في وقت قصير لأنها ذات بنية طرية. لحم اللمتن شرائح اللحم البقري. ريب آي شرائح اللحم البقري. عظم تي بورترهاوس لحم الصدر والمجرفة هي من بين أكثر أنواع شرائح اللحم شهرة. لذا شريحة لحم أو لحم المتن تندرلوين هو نوع من شرائح اللحم. لحم اللمتن الذي يتم استخراجه من الجزء الخلفي من لحم العجل هو أنعم جزء من العجل. بالنسبة لأولئك الذين يفضلون تناول اللحوم الخالية من الدهون، فإن الخيار الأنسب هو لحم المتن. كيف تنقع ستيك؟ من أجل زيادة نكهة اللحم وجعله أكثر ليونة وتسهيل طهيه، تعرف عملية حفظ اللحم بشكل مفضل في مواد عالية الحموضة على أنها التبيل أو تبيل اللحم، بالإضافة إلى الخل أو النبيذ أو عصير الليمون. غالبا ما تستخدم البهارات والزيوت في التبيل. شرائح اللحم: توضع شرائح اللحم في صلصة اللحم المحضرة وتحفظ في الثلاجة بين 2 و24 ساعة. يتم نقل شرائح اللحم مع الصلصة التي تم إزالتها من الثلاجة إلى وعاء آخر حتى تتدفق الصلصة، ويتم الطهي بعد وصولها إلى درجة حرارة الغرفة. كيف يتم تبيل اللحوم؟ تنقيع أسرار مشاهير الطهى. وصفات: كيف تطبخ ستيك؟ 6 نصائح مهمة لطهي شريحة لحم جيدة. يجب تقطيعها بشكل كثيف وعدم تقليبها. ينصح باستخدام لحم العجل الصغير وغير مطهو جيدا. قبل طهي الستيك، يجب إحضار اللحم إلى درجة حرارة الغرفة مع إضافة الملح. يجب إضافة التوابل المستخدمة في عملية التبيل إلى الزيت الخفيف في المقلاة وتقليها قليلا قبل الستيك. خلاف ذلك، قد تحترق صلصة اللحم وتجعل الطعم مرا. يجب أن يكون المقلاة أو الشواية ساخنا جدا، ويجب أن ينضج عازل ستيك. هي عملية قلي اللحم على الجانبين حتى يتغير لونه دون تغطيته وتحريكه. وهكذا فإن عصائر اللحم التي تضفي نكهة على اللحم محاصرة بالداخل أثناء طهي وصفة ستيك يساعد طهي اللحم من الخارج على نار عالية في الحفاظ على العصير من الداخل. بعد الانتهاء من عملية الختم، يتم إراحة شريحة اللحم لمدة 10 دقائق في درجة حرارة الغرفة. في هذه المرحلة يجب عدم إضافة التوابل أو الملح أو أي صلصة إلى شريحة اللحم. خلاف ذلك، سيكون هناك فقدان النكهة.
شريحة لحم مرتاحة يؤخذ إلى الفرن المسخن أو المقلاة أو الشواية ويطهى على نار متوسطة. يمكن تعديل درجات طهي شرائح اللحم حسب الذوق، على الرغم من أن الطهاة يفضلون عادة اللحم المحكم من الخارج والمطبوخ قليلا أو بشكل معتدل مع القليل من اللون الوردي من الداخل. كيف يتم طهي اللحوم؟ سوف تكون سيد طهي اللحوم ستيك السعرات الحرارية والبروتين والقيمة الغذائية. شريحة لحم منخفضة الدهون من الأطعمة منخفضة السعرات الحرارية. 100 جرام من شرائح اللحم البقري المطبوخة تحتوي على حوالي 150 سعرة حرارية. كمية البروتين في 100 جرام من لحم البقر المطبوخ حوالي 30 جرام. شرائح اللحم وهي غذاء غني بفيتامين أو الزنك والحديد والصوديوم والبوتاسيوم، وهو غذاء يوصى باستهلاكه من قبل الأطفال في فترة النمو والتطور لقيمته الغذائية العالية. محاضرات مصورة عن الدرجات الدولية لطهي اللحوم. ماذا يتناسب مع شريحة لحم؟ من أجل استخدام أفضل الحديد في محتواه البطاطا والقرنبيط، الجزر، مسلوقة أو سلطة الموسمية مع الكثير من الليمون يمكن أن يتم إلى جانب شريحة لحم، الذي أوصى أن تستهلك مع الأطعمة التي تحتوي على فيتامين سي. البرغل أو الأرزوبيلاف أحد الأطباق التي لا غنى عنها للثقافة التركية. يتناسب تماما مع شرائح اللحم. يمكن أن تكون البطاطس المهروسة أو البطاطس المقلية المفضلة لدى الأطفال على وجه الخصوص. الذرة المخبوزة بالثوم والزبدة أو المعكرونة مع صلصة الطماطم هي أيضا من النكهات الخاصة التي تتناسب مع الستيك. كيف لطهي شرائح اللحم؟ 1. نكهة لذيذة ستحافظ على ذوقك. شريحة لحم مع الصلصة. يمكنك تحضير شريحة لحم بالصلصة، والتي يتم تحضيرها باستخدام شرائح اللحم ومعجون الطماطم والزيت والطماطم والكراث والثوم والزعتر والفلفل الأسود ورقائق الفلفل الأحمر والملح، مع راحة البال لضيوفك المميزين. الوجبة الجاهزة للتقديم في وقت أقصر عند طهيها في قدر الضغط. يمكن تقديمها مع الأرز أو البطاطس المهروسة. يختلف وقت طهي شرائح اللحم حسب الصوصات المستخدمة في الوصفة. وصفة ستيك بالصلصة. 2. نكهة رائعة تنتشر في الفم. ستيك تركي ديلايت. يعد طهي شرائح اللحم فنًا، واستخدام ألوان مختلفة في هذا الفن يعزز النكهة. لن تكون قادرًا على قول لا لمذاق شرائح اللحم المحفوظة في صلصة محضرة بالحليب واللبن والزعتر والملح والثوم وزيت الزيتون والخل. اللحم المطبوخ مع الخضار في الفرن بعد طريقة الختم هو طبق شهير للغاية بخصائصه المغذية بالإضافة إلى نعومته مثل البهجة التركية. بهذه الوصفة، نظراً لأن اللحم مطبوخ في الفرن، يتم الحصول على نتائج صحية للغاية. تيرنش ديلايت ستيك. 3. النكهة الفرنسية. ستيك مع صلصة كافيه دي باريس. الصلصة، وهي وصفة خاصة لمطعم يسمى كافيه دي باريس في جنيف في الثلاثينيات، مشهورة جدا في جميع أنحاء العالم. الصلصة الخاصة، التي تحتوي على العديد من التوابل من الكاري إلى الفلفل الأسود، من الزعتر إلى الكركم، تعطي نكهة مختلفة لشريحة لحم. يمكنك تحضير شريحة لحم بصلصة كافيه دي باريس ذات القيمة الغذائية العالية لعائلتك وضيوفك. نوصي بأن تفضل مقلاة من الحديد الزهر عندما تكون أستيك في وعاء الطهي. ستيك بالصلصة في كافيه دي باريس. 4. نكهة الكريمة. ستيك مع صلصة مثل البهجة التركية. إذا كنت تريد تتويج فن طهي الستيك، فيجب اختيار الصلصة جيداً.
ستيك مطبوخ مع صلصة محضرة باستخدام الزبدة والدقيق والقشدة والملح والزعتر والفلفل الأسود يضفي نكهة على موائدك بفضل بنيته الناعمة ورائحته الفريدة. يمكنك تحضير شرائح اللحم بالصلصة مثل البهجة التركية، وهو خيار بديل للوجبة الرئيسية خاصة لأولئك الذين يحبون النكهات المختلفة لضيوفك الذواقة. ستيك مع صلصة ديلايت التركية. 5. نكهة البهجة التركية. ستيك لحم البقر مع الصلصة المثالية. شريحة لحم محفوظة في صلصة محضرة بالزيت واللبن والخل والبهارات. يمكن أن تقلى وتقدم مع البطاطس أو المعكرونة أو الأرز أو طبق جانبي. روستي ستيك، الذي له دور مهم في برنامج تغذية الأطفال في فترة النمو والتطور، يجلب الصحة إلى موائدكم بهيكلها الناعم ورائحتها الممتازة. ستيك لحم مع الصلصة المثالية. 6. كلاهما لذيذ وصحي. ستيك لحم البقر مع الصلصة. من بين طرق طهي شرائح اللحم، فإن إحدى الوصفات الأكثر توافقا مع مطبخنا هي وصفة شرائح اللحم البقري مع صلصة الطماطم بكل الطرق. شريحة لحم بقري مع صلصة محضرة بالطماطم ومعجون الفلفل ومعجون الطماطم وزيت الزيتون والثوم والزعتر والفلفل الأسود والملح. يحتوي على كمية عالية من الألياف والبروتين. بفضل محتواها العالي من الحديد، تعتبر شريحة لحم العجل مع الصلصة، والتي يوصى بها لمن يعانون من فقر الدم، من أكثر أطباق الستيك المفضلة بفضل مذاقها الصحي وقوامها الناعم. ستيك بتلو بالصلصة. 7. طعم طري يتشتت في الفم. ستيك مع صلصة مثل البهجة التركية إلى شريحة لحم مختومة بشكل جيد. نضيف الصلصة المحضرة بمعجون الطماطم والبصل والثوم. يتم تقديم الستيك مع الصلصة، الذي يترك رائحة دائمة على الحنك مع نكهته الطرية التي تذوب في الفم كطبق رئيسي. ستيك بالصلصة. 8. أشهى أنواع الستيك. ستيك طري، واحدة من أكثر الوصفات المفضلة لعشاق اللحوم. تصبح شرائح اللحم الطرية أكثر لذة بكثير من خلال تبيل اللحم في اليوم السابق وحفظه في الثلاجة. عند طهي اللحوم ممزوجة بالتوابل، يستحيل مقاومة الروائح المتصاعدة. يتم تحضير صلصة أتبيلة باستخدام البصل والزيت والخل والحليب وورق الغار وإكليل الجبل ورقائق الفلفل الأحمر والفلفل الأحمر والفلفل الأسود والثوم والملح. نكهة الستيك تضاعف مذاقها بفضل أتبيل المكثف، لا غنى عن شرائح اللحم التي تحظى بتقدير بنكهتها الطرية التي تذوب بمجرد إدخالها في الفم في موائد الذواقة. ستيك إسفنجي. 9. التطابق المثالي بين الكراث ومعجون الطماطم. شريحة لحم مع الطماطم. إذا كنت لا تحب الفوضى في المطبخ، وإذا كنت تعتقد أن أفضل طريقة لطهي شرائح اللحم هي أبسطها، فإن وصفة معجون الطماطم ستيك هي وصفة لك. معجون الطماطم، الذي يعتبر من أنسب مكونات أنكهات لأطباق اللحوم، يزيد من مذاق الطعام وجمال مظهره. يوفر معجون الطماطم، وهو المكون الأكثر استخداماً في الأطباق التركية، نكهة لطيفة لشرائح اللحم بطعمه الفريد. يمكنك أيضاً أن نتخلق طعماً رائعاً من خلال إعداد عشاء ستيك معجون الطماطم لضيوفك وعائلتك. سلطة ستيك. 10. الشراكة المثالية. ستيك مع صلصة الفطر الكريمية. من بين تقنيات طهي شرائح اللحم، يتم استخدام أفضل المكونات لمرافقة مذاق اللحم، وأحدها بالطبع الفطر. شريحة لحم بصلصة الفطر الكريمية المحضرة باستخدام الفطر والقشدة والبصل والثوم والفلفل الأسود والملح والسكر والدقيق.
إنه طبق لحم غير عادي ولذيذ للغاية. تظهر وجبة شرائح اللحم التي تحتوي على نسبة عالية من البروتين النباتي والحيواني بسبب كل من اللحوم والفطر. خصائص: تعزز نمو العضلات. ستيك مع صلصة الفطر الكريمية. 11. تفسير مختلف اللاستيك. ستيك مع معجون الطماطم في صلصة غنية. كيف تود التميز بلمسة مختلفة بين أصناف طهي شرائح اللحم؟ ستيك بالصلصة الذي يعد من الأطباق المميزة في المناسبات الخاصة والليالي هو طبق ستيك مميز بطعمه وطعمه التقديمي. يمكنك تحضير شريحة لحم بصلصة معجون الطماطم، وهي سهلة للغاية وعملية لتحضيرها في المنزل لعائلتك وأحبائك. كما يمكنك إضافة نكهات جديدة إلى موائدهم بطعمها الرائع وطعمها الرائع. سلطة ستيك. 12. شريحة لحم القلب. شريحة خبز مقرمشة. هل لديك ضيوف في المساء وحان وقت طهي شريحة لحم في المنزل؟ الخبز المقرمش الذي يشبه جبلا من النكهة مع الخبز المقرمش تحته، واللبن في الأعلى، وشرائح اللحم وصلصة معجون الطماطم في الأعلى، يتميز بمظهره المغذي والرائع. يمكنك بسهولة تحضير شريحة لحم مقرمشة بالبقسماط، والتي تعد واحدة من أكثر الخيارات شعبية لوجبات عشاء خاصة بمذاقها لعائلتك وأحبائك في المنزل. ستيك الخبز المقرمش.